واش عمرك وقفتي وسولتي وزيد كتشوف شنو واقع لداخل ديالك؟ القلب ديالك كيدق بلا ما يسولك، الدم كيجري بلا ما كتقولها ليه، افكار حتى هي كتجري هكا وكتمشي وانت ما عارف منين ولا كيفاش. ومع ذلك اغلب الناس كيقلبوا على الله في السماء وكينساو يشوفوا اقرب دليل لداخل ديالهم. علم النفس كيسمي النقطة مناطق عمياء في العقل، كتخليك ما تشوفش القوة ديالك وكتشوف غير العيوب. العقل كيركز غير على النقص، فلوس ما عنديش، فرصة مشات، علاقة ما نجحاتش. ولكن ملي كتوقف وتشوف وتخرج من الصورة تكتشف ان اكبر المعجزات غادا عندك، انك صامد رغم بزاف ديال المشاكل، وانك راجع بعد رغم بزاف ديال الفشل، والقدرة على انك كتحلم رغم بزاف ديال الاحباط. هذا الشيء اللي الله تعالى سماه في القران افلا تبصرون وفي انفسكم افلا تبصرون. البصيرة قبل البصر. الله كيعلمنا نشوفوا الداخل ديالنا، الانفس ديالنا. الله تعالى قال سنريهم اياتنا في الافاق وفي انفسهم حتى يتبين لهم انه الحق. وقال مرة أخرى وفي الأرض آيات للموقنين وفي أنفسكم أفلا تبصرون. العبرة العلامة ماشي ديما خارجة، مرات الدليل راه كيسكن فيك لداخل. النبي صلى الله عليه وسلم قال من عرف نفسه فقد عرف ربه. الفخ اللي كيطيح فيه الانسان هو انه كيبقى يقلب على براني وكينسى يشوف الداخل ديالو، كيقلب على معجزات اللي هي بعيدة وكينسى يشوف الداخل، وان الداخل ديالو كاين اكبر معجزه. يقدر في وسط المشاكل وغير انني واقف رغم هذا الشيء كامل راه معجزه. اي واحد عطيها شوية من داك الشيء يطيح لك. كيتعامل على نقاط ديال القوة وكيعيش في وهم ديال النقص المستمر، وهذا النقص المستمر هو اللي كيخليك ما ديرش ما تنوضش، كتبقى حيت مركز على النقص ما مركزتيش على القوة ديالك. المتداول اللي كيشوف غير ال chart وما كيشوفش نفسه راه كيطيح في الغفلة، كيبقى حاضر technique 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 technique، كيطيح في الغفلة، كيتجاهل ان الخوف والتسرع راه جايين من الداخل، راه ماشي من السوق. كيسوق نفسه استراتيجيات جداد وكينسى يعالج النفس اللي كتعيد نفس الاخطاء. وفي انفسكم افلا تبصرون. الحقيقة راه السوق مراية كيوريك واحد الفوضى لداخل قبل ما يعطيك واحد الخسارة على بر. الله ما قالش وفي السماء بل وفي انفسكم. يعني اقرب طريق للبصيره هو انك توقف وتبصر لداخل شنو عندك، شنو كاين لداخل، شنو الرسالة اللي كيبعثها لك الله عبر الصبر ديالك ولا الخوف ديالك ولا حتى الشهوات ديالك. صور راسك اليوم فين كنهرب من راسي من نفسي، وفين خاصني نوقف ونبصر، ماشي نشوف نبصر. غتلقى بزاف، غتلقى ايات اللي كتسير حياتك وتداول ديالك. شارك هذه الحلقة مع اي واحد مازال كيقلب بعيد وناسي يشوف اقرب دليل داخل نفسه. هادشي غيغير لك حياتك، تشوف الامور بطريقة اخرى.